الكلمة نسمع في الزمن بتموت في وجه الرغايين. هي كده متعفرطة ومتفنطة ومتظبطة. هي من كلام الإبراهيم. مليت أبوس ظهر السماء، مليت أكون إنسان حزين. الاسم شاعر إنما مخلوق بينده ميتين، والشعر ساكن غربته، والليل سكون وصرف عالية تشق قلبي حتتين. يلي جنين للكلمة معنى لو حتى هي ما تدريش. خليك مسافر في الكتب، خليك مسافر في الكتب وادرس فنون لو حتى يوم منك عيونك مضطرب. اوعى تكون بحر النصيب لا يغرقك، اوعى تكون صياد غشيم. ده الشعر ضلك في السفر من غير ما يحجب اي شمس واي نور، وانت اللي مكتوب على السطور تبقى تسرى وحبه يبقى فيك سكون. افرض على شراع القصايد ضحكتك، وارفع بايدك من بحورها اي مركب ضاع في كهفك من سنين. ما يهزنيش ايه اللي ضاع منك على مدار الزمن، ومين اللي كانت قصته عبره لكل العابرين. انا والشعر سطرين على الورق، من فينا فارق دنيته ومن فينا عاش لحظه مخاض واتولد. الشعر يموت ولا انت جزت على الورق؟ يا ولد قول لي الحكايه من البدايه للنهايه، قول قصتك. ما تخافش ان جناح حضورك ممكن يطير فكرتك، ما تخافش ان الدمعه تحضن ضحكتك، وفي اي مجنى على الطريق ارفع بصوتك صرختك. يا اللي انت فيك الموت بريء وانت اللي تبقى المتهم، يا اللي انت فيك الموت بريء وانت اللي تبقى المتهم. شكرا للشاعر الجميل الاستاذ محمد